السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم حندمج السينامون رولز والكورن فليكس بوصفة واحدة. اليوم حنعمل السينامون رول سيريال أو كورن فليكس السينامون رول المقرمش. شايفين القطع كيف صغار؟ قطع كورن فليكس صغار مقرمشين بطعم السينامون رول، طعم كتير مميزة. ريحتهم بس تخبزون بالفرن ريحتهم بتعبي البيت. عن جد تجربة كتير مميزة وكتير حتنبسطوا فيها وحيعجبكم كتير الطعم وحتعيدوها كمان إن شاء الله. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة وتستمتعوا فيها انتو وعائلتكم، وكتير حتحبوا طعم القرفة والسكر فيها مع القرمشة بس ينحطوا مع الحليب البارد. تجربة ولا أروع. ما حطول أكتر من هيك، خلونا دغري نبلش. لتحضير العجينة بيلزم لنا كوب ونصف طحين منخول، منضيف عليه نصف ملعقة صغيرة خميرة فورية تكون ممسوحة مش مليانة، بالإضافة لملعقتين كبار من السكر. نخلط المكونات الجافة مع بعضها منيح. منضيف عليه نصف كوب حليب دافي مش كتير ساخن ولا بارد حتى يتناسب مع الخميرة، مع ملعقتين كبار من الزبدة نكون مدوبينها سابقا. نخلط المكونات مع بعضها حتى نسهل علينا بعدين العجن بإيدنا. بس نوصل لهيدا القوام وتكون اختلطت المكونات نبلش نعجن بالإيدين. بدنا نعجن تقريبا 5 دقايق حتى نحصل على عجينة لينة. وحسب نوع الطحين اللي عندكم، إذا احتجتوا ملعقة أو ملعقتين حليب سائل فيكن تضيفون انتوا عم تعجنوا، يعني قبل ما نوصل لهالمرحلة حتى توصلوا للقوام اللين اللي احنا بدنا اياه. هلا بعد ما عجناها وصلنا للقوام اللي بدنا اياه، منغلف عليها ومنغطيها بقماشة أو شقفة نظيفة وبنتركها مدة ساعة كاملة حتى ترتاح. وهلأ منحضر خليط القرفة والسكر. بيلزملنا نصف كوب من السكر، ملعقة كبيرة قرفة بنخلطهم مع بعضهم ومنضيف عليهم 4 ملاعق كبار زبدة دايبة. بس الزبدة ما لازم تكون كتير سخنة حتى ما تأثر على قوام السكر. وهلأ بس تنخلطه بيكون قوامه ممتاز ودغري بينمد معنا بسهولة. بس بتعرفوا نحنا وعم نمد ونشكل القطع بتاخد معنا شوية وقت، فالزبدة بتصير بتجمد وبيشد معنا الخليط شوي. فبكل بساطة منصير منضيف عليه ملعقة كبيرة من الزبدة الدايبة، بتصير بتخليه يرخي ويرجع مثل ما كان. وهلأ بعد مرور ساعة كاملة صارت العجينة جاهزة عنا. في شي لازم نعرفه إنه العجينة هون ما حترفخ كتير مثل عجينة الفطاير. أنا حاطة بس نصف ملعقة صغيرة من الخميرة. هدفي هون ما خلي العجينة ترفخ وتكون كتير لينة مثل الفطاير. هدفي هون خلي العجينة ترتاح وبدي نتيجة آخر شي تكون العجينة مقرمشة. فالعجينة كتير قوامها حلو سهل نشتغل فيها، بس ما تتوقعوا إنه هي كتير تتخمر عندكم وكتير تنتفخ. هلأ منبلش نشتغل فيها بعد ما كورتها حتى يسهل الشغل علينا أكتر. هلأ الكرة بدنا نقطعها ل4 أقسام، وكل قسم حقطعه ل3 أقسام. هيك بنكون سهل الشغل علينا أكتر، ونظريا بيكون عم يتزبطوا معنا القطع يكونوا متساويين أكتر. ولدقة أكتر بالقياسات منحطن على الميزان، منصير منشيل باللي زايد ومنحط على اللي ناقص. هلأ بعد ما صاروا 12 قطعة، كل وحدة منهم بدنا نكورها. لازم نكورها حتى بس بدنا نمدها تنمد معنا بسهولة وما يكون في تعرجات بالعجينة. ناخد قطعة منهم والقطعة الباقيين اللي ما عم نشتغل عليها منغطيها حتى ما تنشف. منبلش نمد كل قطعة، منرش رشات طحين خفيفة على الوجين. الطحين كتير بيساعدنا انه المد يصير اسهل ونحصل على قوام افضل، بس اهم شي رشات كتير خفيفة ما نكتر. بدنا نضلنا نمد حتى نحصل على قطعة تكون رقيقة مش سميكة. القياس هون 15 ب 18 سنتيمتر اللي حوقف عليه. طبعا القياس بيختلف شوي إذا أنتو قسمتوا القطع بشكل شوي مختلف، بس يعني شي تقريبي. وللتأكيد أكتر على النظر لازم تكون العجينة مش سميكة، لازم تكون كتير رقيقة حتى تطلع مقرمشة، بس أكيد مش رقيقة بشكل إنه تصير شفافة كتير تحتها. هلأ منبلش نحط من خليط القرفة والسكر اللي عملناه. بيكون بهيدا القوام، ما بدنا يرخو أكتر لأنه بيصير بينزل زبدة كتير على العجينة وبينزع. بدنا إياه هيك ماسك ونحن شوي شوي منوزعه. ما تفكروا إنه الخليط حيكون كتير، بالعكس حطوا بهيدي الكمية حتى نحصل على طعم كتير طيب، ويبين شكل القرفة والسكر كمان على العجينة من برا، ما يكون كلياته عجين. وهلأ منبلش نلفها شوي شوي بهيدا الشكل، وانتو عم تلفوا شوي اضغطوا بالنص حتى ما يكون في فراغات هوا، كرمال تطلع معنا القطع كلياتها متساوية وما يكون فيها الفراغات الهوا يلي هيك بتطلع العجينة كأنها طالعة لبرا، بتغير شوي الشكل وما بتطلع كتير حلوة. هلأ منشيل الأطراف أكيد ما حيكونوا بالشكل اللي احنا بدنا اياهن، بس فينا نخبزهم وبيطلعوا معنا كمان نتيجة كتير حلوة.
وبنبلش نقطع القطع. استعملوا سكينة تكون حادة دغري تقطعوا معكن القطع، ومجرد ما تقطعوهم بالإيد فيكن ترجعوا كمان هيك شوي تمسكون وتجلسون بيطلعوا دوائر أكتر. إذا أنتوا بتحبوا الشغل بالعجين كتير حتستمتعوا بهيدي الوصفة. هيك قطع ميني كتير حلوين وكتير حتنبسطوا انتوا عم تشتغلوا فيهم، بس تشوفوا النتيجة كمان كتير حتعجبكم إن شاء الله. شايفين كيف هيك شوي شديت على القطعة بإيدي بترجع دائرية. في قطع حتحسوا انكم هيك بس بدكم تشدوا شوي عليها لأنه على ضغط السكينة بتصير بتخفص شوي لتحت. كتير سهل تجليسها وانكم تحصلوا على القوام اللي انتوا بدكم إياه. وهلأ مباشرة على الصينية، والصينية عليها ورقة زبدة. من دون ما نريح العجينة مباشرة على الفرن. مثل ما قلنا قبل نحن بدنا عجينة مقرمشة هون، مش عجينة فطائر أو بريوش، فدغري منفوتها على فرن محمى درجة حرارة 180 بالرف الوسط لمدة 10 دقايق حتى 15 دقيقة، بس نحس صار لونهم ذهبي. وهلا بعد مرور 10 دقايق صاروا جاهزين عنا. نتركن حتى يبردوا شوي، بعدين منشيلن دغري بنشيلوا معنا بسهولة. وحتى تشوفوا ليش لازم نخلي عينينا دايما على الاشياء اللي عم نخبزها بالفرن. هون بس فرق دقيقتين زيادة شوفوا شو بيعملوا، بصير لونهم كتير غامق. نحن ما بدنا اياهم يوصلوا لهيدي الدرجة لانه بيروح شكلهم. صحيح طيبين بيضلون بس شكلهم ببطل كتير حلو. كرمال هيك بدنا نضلنا عيننا عليهم، ما بدنا ياخدوا لون زيادة، بدنا ياخدوا اللون الذهبي على القد ودغري منشيلهم من الفرن. وهلأ مباشرة بصير جاهز للتقديم. تستمتعوا بأطيب صحن سينامون رول سيريال مقرمش وأخد طعمة السينامون رول 100%. طعمة جدا رائعة وريحة ولا أحلى من هيك. عن جد كتير وصفة مميزة وكتير حتستمتعوا فيها إن شاء الله. طعمة القرفة والسكر فيها مع الحليب شي بيدوب عن جد. من الوصفات اللي كتير هيك بتفوت على القلب دغري. وصفة كتير بنصحكم تجربوها، وعن جد إن شاء الله كتير حتنبسطوا فيها، وعائلتكم كمان حينبهروا بهالطعمة اللذيذة وهالنكهة الرائعة. أهم شي بهيدي الوصفة خلوا عينكن هن وبالفرن، لأنه هن حبات صغار ما بياخدوا معنا أبدا وقت، والفرن حامي. وحتى أنا ما ضويت النار من فوق، الحرارة هي بس من تحت بتخليهم ياخدوا هاللون الذهبي. وانتو طبعا حسب الحاجة، إذا احتجتوا شوي بتضووا شوي من فوق، بس المهم نضلنا محافظين على هيدا اللون. بتتركون شوي برا وبتلاقوهم صاروا مقرمشين دغري جاهزين للتقديم. فيكن تحفظون بعلبة معزول عنا الهوا لعدة أيام بيضلن مقرمشين. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.